جبت لكم وصفه فعاله لعلاج السعال في هذا البرد. غنحتاجوا لواحد اللفته والزنجبيل الاخضر، غادي نحكوهم ونضيفوا معاهم سنيده. خليكم معايا تشوفوا الطريقه ديال التحضير. هنا غادي نحتاجوا القليل من الزنجبيل، ماشي كميه كبيره، غير بحال هذا الراس، حيت الدراري صغار ما يقدوش عليه حيت مجهد. هنا شديت اللفت، راني حكيتها. غادي نحك هذا الزنجبيل وغادي نضيف معاه 2 معالق كبار ديال سنيده. هنا من بعد ما حكيته غادي نضيف 2 معالق كبار ديال سنيده وغادي نحرك الكل وغادي نخليهم على ما يطلقوا لنا الماء. داك الماء اللي غادي يخرج من هذا الخليط هو باذن الله اللي غادي يشافي الوليدات الصغار.